خلق السماوات بغير عمد ترونها. أعزائي المشاهدين، حياكم الله في حلقة جديدة من عالم من المساجد. المصمم لهذا المسجد يستعيد هذه الآية في فلسفته التصميمية، ويحاول أن يصنع مسجد في غاية البساطة متناهي الصغر بميزانية بسيطة جدا لم تتجاوز 50,000 دولار أمريكي. المسجد في أحد المقاطعات الصينية، يخدم مجتمع إسلامي محلي، ويحاول أن يصنع فراغ للصلاة لا يتجاوز 50 متر مربع. شكل المسجد مختلف حقيقة من حيث المساجد المعتادة، فهو عبارة عن اسطوانة صغيرة يصل الإمام لمكان الصلاة أو المؤذن لمكان الأذان من خلال سلم خارجي يوصله إلى سطح الاسطوانة، التي تذكرنا حقيقة بالمساجد التاريخية. كثير ما نشاهد في كثير من المساجد البسيطة والصغيرة السلم الخارجي الذي يقع في فناء المسجد، الذي يجعلنا نصعد إلى سطح المسجد لأداء الأذان ببساطة وبتواصل مع المجتمع المحيط في يسر وسهولة. فكرة المسجد بتشكيله الأسطواني ربما يبعث على الدهشة كون الأشكال الغالبة في المساجد إما مربعة أو مستطيلة، وكما تعلمون أن الشكل المستطيل في المسجد هو المحبذ، لأن الصفوف الأولى غالبا ما تكون هي المفضلة وبالنسبة للمصلين، وبالتالي فإن هذا المسجد يثير بعض الجدل. فهل الشكل الدائري لقاعة الصلاة الأسطواني الحوائط هو الشكل المفضل؟ هل يمثل هذا المسجد نوع من إعادة التفكير في كتلة قاعة الصلاة للمساجد؟ ربما طبعا، لأنه المسجد في الأساس يخدم عدد قليل من المصلين ويتفاعل مع بيئته المجتمعية الحضرية بشكل مباشر وبشكل صديق للغاية. قد تكون مسألة التكوين أو الكتلة أو الجيومتري لقاعة الصلاة غير ذات أهمية بقدر ما وجود المسجد الرمز، حتى وهو متناهي الصغر بسيط، هو الأهم بالنسبة للمجتمع المحلي. نتوقف عند هذا التصميم الذي يقدم فكرة بدون شك مختلفة، وإن كان يستعير من التاريخ يخاطب عمارة المساجد في شرق آسيا على وجه الخصوص، التي يمثل فيها المجتمع المحلي جزء من ثقافة هذا المجتمع. المسجد المحلي أو مسجد الصلوات الخمس هو جزء من الحياة المجتمعية اليومية، وغالبا ما تكون المساجد صغيرة. في سمرقند مثلا أو بخارى القريبة جدا من الصين، غالبا المساجد لا تزيد عن 8 متر في 8 متر، بحد أقصى 12 متر في 12 متر، ب 140 متر مربع. هذه المساجد المحلية بارتفاع شاهق، وغالبا يصل الارتفاع إلى 10 وأحيانا 15 متر، مع وجود قبة فوق هذا المربع. غالبا المساجد في أوزبكستان في بخارى وسمرقند، وأتكلم عن مساجد الحارات، مساجد الصلوات الخمس وليس مساجد الجمع، مثل هذا المسجد غالبا هي مساجد صغيرة، هي مرتبطة بالناس، هي مربعة الشكل وبارتفاع شاهق. المصمم لهذا المسجد واسمه إبراهيم ما حاول أن يستعيد هذه الذاكرة التاريخية، ذاكرة المساجد المحلية في شرق آسيا الصغيرة التي تصنع الحميمية وذات الارتفاع الشاهق من خلال هذا التكوين الأسطواني. وحاول المرتفع حقيقة السقف، وحاول أن يصنع من السقف التكوين الزخرفي الأساسي للمسجد. وغالبا
كثير من الأسقف في المساجد هي مجال حقيقة للتأمل. المصلي كما ذكرنا في بعض اللقاءات السابقة هو ينظر للقبلة ولا ينظر للسقف، لكن بعد الصلاة غالبا هناك فرصة للتأمل، هناك فرصة للمشاهدة، هناك فرصة للرؤية، وبالتالي هناك يعني مجال لخلق فضاء سماوي وإن كان غير منفتح على السماء، إلا أنه فضاء سماوي من خلال التعامل مع السقف وجعله مجالا للتأمل. في هذه الحالة التكوين الجيومتري الأسطواني الذي يظهر عليه المسجد قام بوضع سقف خرساني مربع الشكل وإتاحة فرصة للإضاءة الطبيعية للدخول لقاعة الصلاة لتنغمر بهدوء وببساطة وبتدرج من خلال جهات 4 في السقف لتصنع فضاء يعني مريح وبسيط، ويعني كما ذكرنا في كثير من الأحيان مرتبط بالمصلي كون الفضاء الصغير أو المتناهي الصغر هو فضاء حميمي. والمسجد من ميزاته الأساسية هو يعني وجود الصف الموحد القوي المترابط. فهو هذا التراص، هذا التراص وهذا التوحد أثناء الصلاة هو جزء من الحميمية العميقة حقيقة التي تصنعها الصلاة والتي يعززها فضاء المسجد. وبالتالي أي فلسفة تصميمية لا تحاول أن تتعامل مع هذا البعد الإنساني، بعد التوحد والتراص، بعد الارتباط وخلق المكان الذي يعني يعزز هذه الحميمية، في اعتقادي يبدأ المسجد يفتقر في حالة عدم وجود هذا الإحساس حتى وإن كان بسيط، حتى في عدد من الأفراد. يبتدي المسجد وكما ذكرنا في هذا المسجد على وجه الخصوص أو 50 متر مربع بحدود 75 مصلي 80 مصلي في حالة الازدحام والتراص، لكنه في حقيقة الأمر يشعر المصلين بوجود هذه الحميمية وهذه العلاقة القوية. بشكل عام التكوين من الخارج يعني يبدو معماريا بامتياز، ربما لا يشير إلى عمارة المسجد بكل تقليديتها وبكل يعني تاريخيتها، لكنه في نفس الوقت يحدث نوع من الصدمة البصرية التي تجعل الزائر لهذا المسجد، الزائر لأول مرة لهذا المسجد، يقول واو، هل هذا فعلا مسجد؟ لمسقطه الأفقي المختلف، لتكوينه الجيومتري أو تكوينه الهندسي المختلف، لبساطته، لحجمه المتناهي الصغر. وبالتالي نحن بحاجة إلى أمثلة متعددة. سوف تكون هناك أمثلة في هذا اللقاءات المتعددة لعالم من المساجد، لمساجد صغيرة الحجم كبيرة التأثير، تفتح مجالات واسعة للتعلم وللدروس المفتوحة. لذلك أتمنى إن شاء الله تعالى أن نلتقي بإذن الله تعالى في لقاء آخر، وربما مع مسجد صغير آخر يعلمنا بعض الدروس لفهم ما هو مسجد المستقبل وماذا يجب أن يكون عليه بإذن الله تعالى.